قدير عم يستناكي بالحديقة، معي 5 دقايق، انزلي بسرعة. شو رأيك لو ورجيك صنارات الصيد هلأ بلا ما نتأخر بكرة الصبح؟ وليش لحتى نتأخر بكرة الصبح؟ السمك في عندهم ساعات دوام، ما راح يفوتونا إذا تأخرنا، خلص منشوفهم الصبح. الصبح في عنا كتير شغل بدنا نساويه، طعم وغيره، تعال بس 5 دقايق بورجيك ياهم، اشتريت شغلات حلوة. استغفر الله، استغفر الله. أنا اشتريت صنارات صيد بتغيروا العقل، حلوين كتير، تعال معي لورجيك ياهم. ولك أنا رح خليك تطير، فهمت؟ ما عاد تقدر تنزل. إن شاء الله بكرة سنارتك تعلق بشي سمكة وتسحبك على نص المحيط وما عاد تعرف ترجع، وبعدين بيجي شي قرش وبياكلك. أوف. بابا. لوين يا بنت؟ ليش عيونك محمرين هيك؟ هي حساسية على الأغلب من الغبرة. أنا كنت طالعة لبرا لشم هوا نظيف. اطلعي يلا، خلي كل اللي بالبيت يشم هوا نظيف، وبس عاكف أتاكول يختنق. يلا تفضل حضرة القبطان. 5 دقايق. ميليسا تعالي تعالي تعالي. شوفي انت ليش اجيت لهون؟ انا جيت لقلك انك فهمتي الموضوع غلط، مو مثل ما انك مفكرة انه انا ما عم اهتم بعلاقتنا، ما في هيك شيء. شو رأيك لو بتطلع على حالك من برا قدير؟ وقف وتطلع بحالك، انت من شهور شو عم تساوي مشاني؟ مزبوط، معك حق، انشغلت بهمومي ومشاكلي بآخر فترة، بس صدقيني ميليسا أنا ما قلت لك شي عن همومي بس مشان ما أزعجك، وما بدي أخنقك معي بمشاكلي. أنا هالليلة كنت مفكرة إنك بالبيت قاعد عم بتفكر فيني ومتضايق مشاني، بس لما شفت هديك الصورة اللي نشرتها تالا الغبية تتوقع قديش انقهرت وتضايقت؟ أنت وجميلة مع بعض مثل أول فترة بلقاءاتنا، كنتوا ببيت مظلوم وعم تضحكوا. بتعرف إنك كسرت لي قلبي وقهرتني؟ أنا حسيت كأني عم بختنق، وحسيت كأنه انتهت الدنيا. لما قلتي خلينا ننفصل أنا حسيت بنفس الشي كمان، صدقيني ميليسا، بس بلا ما تنتهي علاقتنا، ما في داعي إنه توصل الأمور للانفصال. لو سمحتي بترجاكي لا تتركيني. تمام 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 تمام، معك حق، بس وأنا متضايق كمان لما قلتي لي إنك بتغاري من جميلة أنا عصبت كتير منك. إيه مزبوط، أنا ساعدتها لأنه هي ما إلها حدا، اعتبرتها وحدة منا، لهذا السبب ساعدتها. شو بيعرفني زعلت عليها؟ أنا بعتبر جميلة كأنها أختي، وحاولت أشرح لك هالشي بعدين، وكتير حاولت فهمك بس أنتي ما عم تفهمي وعصبت أكتر. بس أنا ما ساعدتها لأني بحبها مثل ما بتعتقدي، أنا ساعدتها لأني بشفق عليها. كتير أشخاص فاتوا على حياتي من قبل، بس ما حدا كان مثلك وما حدا رح يكون. أنتي ما عم تشوفي؟ أنتي الوحيدة يلي وقعت بحبها. أنا عشقتك ميليسا. أنت متأكد؟ ما يكون عندك شك، أنا بحلف لك على هذا الشيء. أنا حبيتك وبس. عاد تزعلني مرة تانية. أبداً ما عاد خليكي تزعلي بحياتك، بس لا عاد تخليني اسمع منك كلمة انفصال. أنا رح أضل حبك لحتى أموت. Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.